دابا هاد الناس كيدوروا كاع المغرب، مشينا حتى للعيون. اذا الاخوان اهلا وسهلا، الشركه ترحب بكم. وهذه القضيه ماشي عندكم في اي مدينه، حتى في طنجه تبارك الله جاو بزاف تبارك الله. فهمتي؟ العاصمه الاسماعيليه مكناس. هذا راه معاك، هذا راه فهمتي، هذا رافع عليا راسي. مكناسي قال لي ولاد الدرب عرفتي، قال لي واحد المدرسه مولاي ادريس عرفتي كلشي كيعرفها، مولاي اسماعيل. مولاي اسماعيل قال لي شوف داك الشيء ديال موسم الشموع، قال لي كنهز معاهم كنتبغى هذا السيد هذا. اذا هذا السيد راه منكم، حتى هو ديال شال، هو اللي غادي يقدم لكم ان شاء الله الجديد عن شال، لان شال كتشوف الناس ديالها في كل مدينه باش تعطيهم اشنو كاين في ذاك العام، يعني شنو جابت، لا في المنتوجات ولا في الناس البيع والشريه اللي يعني كيكونوا عندهم علاقه. وايضا من بين الناس اللي قالوا لي فاش جينا هنا كنهضروا، قال كاين واحد السيد نابغه، قال لك هذاك السيد يعني قديم مع شال، هو انسان يعترف به ومعترف به في شال، كيهضروا به في شال في الدار البيضاء. ما عرفتش واش حاضر معنا اليوم ولا لا. المهم بان لي واحد السيد داخل انا شكيت فيه، سميتو سيدي، سميتو هذاك السيد الحاج القبايل. فين هو الحاج؟ هو الحاج فين؟ شكرنا على هذا السيد بزاف بزاف بزاف. وصدقتم هذا تحيه تحيه. يعني الناس راه كيهضروا لك، واخا انت ما كانش كيهضروا بالخير. انا شاهد شويه غتجي معايا هنا، قال لي راه يعاونوك شويه في الانيماسيون داك الشيء. مرحبا. قال لي الغناء يتقن الغناء. شوف الحاج، انا وياك فهمتي غندوروا المغرب كامل نغنيو، ما تخممش. اذا مرحبا. اذا ما زالت هناك الوفود تتوافد على هذه المنصه الشرفيه، فمن جميع انحاء المغرب اهلا وسهلا بكم. اذا سيادنا مرحبا بكم. ان شاء الله اليوم غادي هذا الاستاذ ديالنا اللي هو السي امين غيخدم لكم. كنبغيو ايضا نقدموا اجي استاذ، اجي استاذ. هذا هو بحال كتقول الكابتن الكبير ديال الفريق ديال هذه المنطقه. اجي معنا استاذ. اذا الاستاذ محمد الشاوري، سقونا على هذا السيد بزاف، الله يخليكم بزاف بزاف. اذا هذا السيد هذا هو اللي ان شاء الله غيكون هذا العام معكم كموزع. وهذا السيد الناس بعدا ديال فاس كلهم شكروه وسقوا عليه بزاف، لربما بزاف الناس كيعرفوه هنا، سقوا عليه بزاف، حيوه بزاف لان هذا السيد يستاهل. غيكون معكم بحول الله هذا العام هذا، وان شاء الله غيكون هذا العام احسن من الاعوام اللي فاتوا مع هذا السيد هذا ومع الناس اللي كيبيعوا ويشريو. وديما فاش كنبغيو نستبشروا ونتبركوا بشي حد ونديروا البركه يعني في القدوم ديالو، كنقراو الفاتحه. اذا كنا غنهزوا يدينا الله يخليكم، بجهر فهمتي يعني معايا الفاتحه كلكم باش الله يبارك. اذا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إذا نتمنوا لهذا السيد إن شاء الله التوفيق، والناس اللي معاه حتى هما التوفيق، ونزيدوا نصفقوا عليه بزاف الله يخليكم لأنه غيكون مهم في هذا المنطقة. شكرا أستاذ ومرحبا به. إذا نخليكم مع الأستاذ أمين اللي قال لكم يعني منكم راه عندكم. السي شاوري عنده واحد الخبرة قديمة في التوزيع من الناحية ديال أومو بيمو، فكان عنده خبرة قديمة. شحال هادي هو خدام في المنطقة لفات ولا في مكناس. ولكن الإخوان السي شاوري ما كنشوفوش ياك، ما كان كيجيش عندنا، كيجي عندنا ساعة ساعة كيدور محلات بعض الخطرة. فالناس اللي كيديروا مجهودات كبيرة هما الفوندور ديالو. فالاخوان نقدم لكم السي سعيد والسي خالد اللي هما بفضلهم ان شاء الله المنطقه داكشي اللي كنا كنشوفوه مع الموزع القديم غادي يبقى، داكشي اللي مزيان غادي يبقى، واللي ما كانش مزيان ضروري كان واحد النقاطات شي شويه ما مزيانينش. فان شاء الله في 2017 ابتداء من 2017 غادي نتحسنوا ويكون كلشي مزيان. فالاخوان السي سعيد والسي خالد هما
الفوندور ديال الكوميرسيال ديال هذه المنطقه، نصفقوا عليهم الاخوان بزاف، ونتمناو لهم حظ سعيد في هذه المنطقه، وان شاء الله تكون بالخير لا عليكم ولا على الموزع ولا على الشركه ديال شان ان شاء الله باذن الله. شكرا بزاف الاخوان. فالاخوان كما قالنا سي عبد الله، فكل سنه كنجيو كنتلاقاو مع الكيان ديالنا باش نقدموا الجديد في المنتوجات، الجديد في البرامج. فهاد السنه جينا كنا هذه واحد 8 شهور ولا 9 شهور كنا تلاقينا في اوتيل ايبيس، دابا تلاقينا هنايا باش نعاودو نشوفوا شنو هو الجديد ديال شان. فقبل الاخوان ما نشوفوا شنو هو الجديد ديال شان من ناحيه ديال المنتوجات والبرامج، نحاولوا نشوفوا شكون هي شان في العالم وشكون هي شان في المغرب، بعض الارقام ديال شان اللي كيقولوا لنا المستوى ديال شان في العالم. باش نبداو، فالاخوان شان في العالم كاينه في 70 دوله، 70 دوله اللي فيها الماركه ديال شان. ايضا كاين 90,000 موظف عبر العالم نتاع شان مفرقين على ديك 70 دوله اللي قلنا. من اجل فكرنا الاسم ديالك نصفقوا عليه ياسين حناش. اذا الى باك فين باك؟ فين باباك؟ الى باباك سالتي باباك واش دايز ولا ما دايش؟ يلا خلط مزيان بزاف بزاف بزاف، وعطينا ورقه واحده زوينه جميله. شتو كيهز؟ ما عجبتوش قريتي هذيك. اذا غنشوفوا نديروا لهم شويه ديال السسبانس في هذاك الفهديز. فالاخوان بالنسبه للعمليه الاشهاريه ديال 2016 فكنعرفوا بان جميع الماركات نتاع الزيوت كنقولوا ها شنو كنعرفوا نديروا المحرك، انا كنضيف المحرك، انا كنختار المحرك مطول، انا كل واحد اش كيقول المميزات نتاعو ديال اللي كيعطي المحرك. فبالنسبه للريمولا حتى هي كانت كدير الاشارات ديال كنعطي عمر اطول المحرك، كنعطي نضيف المحرك بزاف ديال. هو بالنسبه ل 2016 شفنا بان ريمولا وصلت لواحد النضج في الماركه ديال ريمولا وصلت لواحد النضج في المارشي انه ما بقاتش غادي تهضر على راسها. عطينا الميكرو الاخوان الكليان اللي كيستعملوا ريمولا وقلنا لهم فاش عاوناتكم الزيت في حياتكم. خارج تصريحات بدون ادنى تدخل الناس هضروا على ريمولا كيفاش عاوناتهم في حياتهم العمليه. لاباس عليك اولي مرحبا. كان كيخرج من المدرسه وكان كيخرج باش تعرفني ولد بلاد ياك اخويا ياك كان كيجلس هو الاخر، كان كسولا انت. دابا شوف هذا الجبد هذا الجبد شنو واش كيقول لك جبد؟ يبان حنا جبد نتوما هضروا شوف باش يجبد حنا زوج شي واحد اخر عاوتاني غيجبد لك شي حاجه اخرى. يلا سير على السكري مولاك راه معاك. يلا تهلا في الناس. اشنو اشنو عطا تجيبوا لهاد الناس دابا؟ شنو كاين؟ شرح ملح يلا خرج لي. نهضروا على برنامج الوفاء ديال شان مع صحاب البياس. كاين شي واحد هنا الاخوان استافد من برنامج الوفاء اللي كان في 2015 2016 واش وصلكم؟ بغينا نعرفوا واش وصلكم، واش عارفينه، واش شرحوا لكم. هذا واحد السيد من قناه الجزيره الوثائقيه راه شتيه راه هو يصوركم فاش قال واش كاين معنا راه كيدور. هذاك راه الاب ديال كريم، ويلي ياك الاب ديال كريم كتعاقل. الاب ديال داك السيد كان كيقرا معاك. الاب ديال السيد كان كيقرا. وانت صافي كاع الفاميله كاينه هنا وصل. اذا راه شوف راه دابا غتبانوا في الجزيره راه شتي داير برنامج هذاك السيد. مرحبا بك هضر مع ليا مزيان انا ظريف والله العظيم. فالاخوان التزيين الخارجي ديال المحلات غادي يبقى، الاخوان اللي عندهم غادي يبقى عندهم، الاخوان اللي ما عندهمش غادي نعاودو نديرو واحد الجوله واحده اخرى باش نديرو التزيين بزاف المحلات. بالاضافه للتزيين الداخلي غادي يكون عندنا واحد التزيين داخلي، غادي تجي واحد الشركه مختصه في الرونجمون غتجيب لنا كونطوارات وغادي تقاد لنا المحلات ديالنا من الداخل. فاحنا اغلبيه كنديرو لهم التزيين خارجي، دابا غادي يولي التزيين حتى في الداخل ديال المحلات. بالنسبه للمكافاه المبيعات كانت عندنا الاخوان بهذه الطريقه غادي يكون التزيين الداخلي وبلاش من التزيين الخارجي. بهذه الطريقه غادي يكون
غادي تجي عندنا واحد الشركه اللي هي مختصه في هذا الشيء وغادي تقدم لنا المحل من الداخل ماشي غير من البر. بالنسبه لمكافآت مبيعات الاخوان في 2015 و 2016 كان عندنا واحد البورسونتاج. بالنسبه ل 2017 غادي ندوبلو ديك البورسونتاج، غادي يولي 2 خطرات حسن، غادي نضربوه. داكشي اللي كانوا كيربحوا غيدوبل. داكشي اللي كيربحوا هذوك البونات اللي كانوا كياخذوا في 2015 و 2016 غادي يبداو ياخذوا الدوبل ديالهم. تريبل اسي سي سا لا. هذاك السيد الله يخليكم راه معانا من الشركه ديال شال، راه مسكين جا من كازا معذب باش يحضر معكم، غتسقوا ليه بزاف الله يرحم الوالدين بزاف. والسيد اللي حدا تا هو فكرني بالاسم ديال السيد اللي حدا. سي محمد بن بيا. السي محمد تا هو راه هو المسؤول على ريجو، الله يرحمه غادي تسقوا عليه، بغيت تسمع بزاف ديال التفاح ومرحبا بكم. فهاد البرنامج ديال الوفاء ديال شاب اللي هو لاسيورونس، شاب ما دارتوش غير باش تسمى دارتو، باش تسمى شي ماركه راه دايره لاسيورونس. فشاب دارتو باش الناس يدخلوا يدخلوا وينخرطوا في هذا البرنامج الوفاء. نتمنوا الاخوان الشروط ديالو الاخوان قلال بزاف، 10000 درهم فاي واحد كليان قاد يدير 10000 درهم في الشهر. فاحنا هذا البرنامج الوفاء نبغيو ان الكليان كله يكون فيه. ما غاديش لا نقول لك عطينا شي 2 ولا 3 بركه، لا غادي نخسروا معاهم. حنا بغينا الكليان كامل يدخل معنا في هذا البروغرام ديال لاسيورونس ونشوفوا يستافدوا. فالاخوان باش تعرفوا الفوائد ديال هذا لاسيورونس اللي هي كبيره استافدوا فيها الناس في كازا، في بني بلاد، في مراكش. فنتمنوا جميع المدن يكون عندنا بزاف ديال. النقطه الثانيه اللي مهمه هو هذا النيميرو هذا، فكاين واحد الفريق مور هذا النيميرو اللي كياخذ المكالمات ديالكم. نتمنوا هذا النيميرو ما يحبش. اقتراحاتكم اي حاجه صدعوهم قولوا لهم برسطوا. فهذا النيميرو هذا درتو شال على حسابكم باش تاخذوا الاراء ديالكم. فشكرا لكم بزاف ولاد بلادي، ان شاء الله نتلاقاو السنه اللي تقبل ان شاء الله باذن الله. سي ممكن حتى سي ممكن هذا هو اللي قال لنا سعيد. سعيد هذاك العام غيدير لك. اذا نذكركم سي سعيد تقريبا عنده سي ممكن شتي خلطنا المخاض. سي ممكن 10 ديال الميداليات الذهبيه في التايكواندو، ايضا حاز على الميداليه الفضيه، واحد خلينا نضربوا عزم عليه فيما يخص اللايكيدو. سقنا لي الله يخليكم بزاف. اذا غيقوم سي ممكن بالقرعه. خلط جيدا تخليط عليا. اذا الفائز الاخير قلت الاخير مدخل قد نشوفوا شكون غادي اسالتي. سي بنزين احمد. سقوا على سي بنزين الله يخليكم. اجي معنا استاذ سي سعيد تعال يا اخ سعيد. كي داير ذكرنا بالاسم ديالك؟ بنزين احمد. تفضل. Présente au Maroc depuis 1922, la marque Shell est depuis 2011 distribuée par Vivo Energy, l'entreprise en charge de la commercialisation des carburants et lubrifiants de marque Shell en Afrique. Forte de son savoir-faire, des techniques et des normes Shell, Vivo Energy met à votre disposition des produits et services à la hauteur de vos attentes. Ambitieuse, dynamique et ouverte sur le monde, Vivo Energy est implantée dans 16 pays africains. C'est aujourd'hui la référence dans le royaume en matière de lubrifiant, de stockage et distribution de carburant et de conditionnement et commercialisation de gaz de pétrole liquéfié, GPL. Fer de lance de notre activité, nos équipes qualifiées mettent à votre disposition leur savoir-faire et leur expérience pour vous conseiller au mieux dans nos 330 stations-service à travers le royaume. Vous y trouverez également nos carburants et nos lubrifiants riches en additifs, conçus pour protéger vos moteurs et accroître leur performance tout en respectant les normes et standards internationaux de la marque Shell. La majeure partie de nos stations mettent à votre service des centres de vidange, de lavage et de changement de pneumatiques.
Vous y trouverez également une boutique Shell Select qui vous offre des produits soigneusement sélectionnés ainsi que des espaces cafés. Notre carte Shell vous permet de gérer vos besoins en carburant en toute sécurité et en toute simplicité. Grandes entreprises et institutions marocaines, nous vous approvisionnons en carburant, lubrifiant et graisse Shell, quel que soit votre secteur d'activité. Énergie, BTP, mines, tourisme et hôtellerie, transport et marine. Nos équipes commerciales proposent un service adapté à vos besoins spécifiques selon votre secteur d'activité. Notre capacité à satisfaire vos besoins individuels et notre offre en carburant, lubrifiant Shell, prestations de services et installation de stockage nous a permis d'être votre premier choix de confiance. À travers la marque Butagaz, nous sommes présents dans les deux secteurs du marché du gaz de pétrole liquéfié, la bouteille et le vrac. Vous êtes près de 2 millions de clients par an que nous fournissons. Nous mettons à votre disposition un réseau efficace et professionnel qui vous garantit des produits et services fiables ainsi qu'une solution énergétique toujours concurrentielle à travers nos 7 centres de remplissage, nos 4 terminaux d'importation, nos 47 dépositaires et une importante flotte de camions qui parcourt tout le royaume. La compétitivité et la fiabilité de notre chaîne d'approvisionnement s'appuient sur le respect des procédures et des normes strictes. Nous acheminons nos produits depuis la Samir ou depuis le port de Mohammedia vers notre terminal de stockage et de distribution. Afin de préserver une qualité optimum des produits commercialisés, nous procédons régulièrement à une série d'analyses et de contrôles grâce à nos laboratoires mobiles et nos experts qualité passionnés, veillant au strict respect des normes internationales de qualité Shell. La performance de nos 600 collaborateurs est l'une de nos principales clés de succès. Cellules de formation, dispositifs de développement personnel, programmes d'encouragement, systèmes de reconnaissance et de récompense, autant d'outils qui favorisent un cadre de travail stimulant. Notre atmosphère de travail repose sur la performance, la reconnaissance, la communication et le respect des valeurs du groupe. Notre engagement d'appliquer et de maintenir les normes internationales les plus strictes en matière de santé, sûreté, sécurité et environnement, HSSE, est au cœur de nos priorités. Notre objectif, être le meilleur dans ce domaine. Cet engagement est fondamental, durable et non négociable. Nous sommes fiers de nos performances et nous cherchons à gagner en permanence votre confiance. Pionniers en matière de développement humain durable, nous accordons une attention particulière au développement local en déployant un plan d'action pour nos investissements communautaires en cohérence avec les priorités nationales. Chez Vivo Énergie Maroc, nous tenons fermement à faire la différence pour les bénéficiaires de nos programmes sociétaux et mettons l'accent sur l'éducation, la sécurité routière et l'environnement. Notre ambition est d'aller toujours de l'avant et satisfaire les exigences de nos clients et de nos équipes. En respectant nos valeurs et notre environnement, nous voulons être la référence énergétique au Maroc. Notre vision, créer une entreprise d'énergie la plus respectée au Maroc.